أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم في قناة حرفة الشواء. نحن ما زلنا في سلسلة احتراف الشواء. حكينا في الحلقات السابقة عن أنواع الفحم والحطب، أنواع الشوايات، كيف نصف الفحم، الشواية، كيف نعمل درجة عالية، درجة وسط. الحلقة هي الحلقة الخامسة، وهذه الحلقة بدي أحكي عن شواية آيكيا اللي اجتني مؤخرا. شواية جميلة جدا ولها مزايا هنستعرضها مع بعض. يا ريت تشتركوا في القناة لحتى تقدروا تعرفوا كل ما يجي حلقة جديدة، تقدروا تتابعوا المعلومات هذه الشيقة والمهمة. تابعوني. طيب بدي أحكي عن المزايا الخارجية أول شيء. ومثل ما بتشوفوا السطح تبعها ارتفاعه مناسب للعمل، يعني سهل الواحد يشتغل عليها، ما بيحتاج وقت كتير أو يكون عالي كتير. هذه ميزة حلوة. الميزة الثانية الهيكل هذا بيجي نوعين، إما خشب زي اللي أنا شاريه هذا أو ستانلس ستيل، فهذا بيرجع لرغبتكم أنتم. الشغلة الثالثة الحلو فيها الغطاء هذا العالي زي ما أنتم شايفين، فممكن يحط الواحد فيه وعاء مثلا، أو يحط فيه روستو عالي مثلا، يكون ممكن يحط صينية. فهذه ميزة موضوع الارتفاع. الشغل الحلو فيها كمان إنه حاطين لك ترمومتر لدرجة الحرارة، فيك تشوف درجة الحرارة. طبعا سهل تحريكها، إلى دواليب ممكن تحركها بكل سهولة. مستخدمين اكسسوارات، حاطين لك هون خطاف تحط فيه عليه الاحتياجات اللي بتحتاجها. وطبعا في الرف السفلي اللي ممكن تحط عليه العدة والأغراض اللي بتحتاجهم في الشغل. في عندهم كمان موضوع الفتحات العلوية والفتحات السفلية للتحكم بحرارة الشواية. والحلو بهذه الشواية إنه فيك تشتري لها غطاء مشان تحافظ عليها إذا كنت حاطتها برا. والشيء الجميل كمان إنه في وحدات إضافية ممكن تشتري لها، يعني تعمل لها تمديد فتصير عندك مكان للعمل أوسع. بيجي منها وحدات فيها دروج مع ألواح للإغلاق أو رف عادي زي هذه. فكل هذه مزايا جميلة جدا. هلا بدي أحكي عن المزايا الداخلية للشواية. طبعا بتيجي بشبك ستانلس ستيل وله قبضات سهل الحمل. هذه الشواية حسب اعتقادي بتكفي من 3 إلى 4 أشخاص، وممكن تحطوا جميع أنواع الأطعمة، يعني من لحوم، من دجاج، ديك رومي، روستو. والجميل إنه بتاخد زي ما حكيت بالبداية ممكن تحطوا وعاء بسبب ارتفاع الغطاء تبعها، فبيسمح إنه تعملوا يعني تستخدموا هالمزايا المختلفة. فإذا شلنا الشبك هذا اللي شايفينه، هنلاقي جوا في صينية للفحم بهذا الشكل. هون بتحطوا الفحم وبتنزلها بهذا الشكل. الجميل إنه كمان في رف لتجميع آثار الفحم لما بتنزل هون. أنا طبعا حاطط قصدير عليها على أساس إني أحافظ عليها، فهذه ميزة كمان جميلة. وزي ما حكينا إنه هون في عنا فتحات التهوية ممكن يتحكم فيها الواحد. غطاء الشواية هذا بيتميز بوجود شعيرات أو شريط فيه شعيرات لاصق على الحواف، وبالتالي لما بتتسكر بتكون محكمة الإغلاق. بالنسبة لسعر الشواية فهي قيمتها حوالي 900 ريال، طبعا تزيد أو تنقص حسب الهيكل اللي بتشتروه. إذا كان معدني بيكون شوي أغلى، إذا خشب بيكون شوي أرخص. آيكيا بيقولوا لا تستخدموا الشواية داخل المنزل لأنه بتطلع دخنة وسموم، بس أنا كعادتي بحب أجرب واستكشف، فأنا رح أجرب أشوي داخل البيت وأشوف إيش اللي رح يصير.
بهيك بنكون وصلنا لآخر الحلقة. أنا جربت أشوي داخل البيت، وفعلا الشعيرات اللي إننا عاملينها بسفل الغطاء ممتازة، ما بتطلع دخنة، بس طبعا إنه بيطلع دخنة من الفتحات العلوية، هذا شيء طبيعي. والفحم كان عبارة عن جمر أبيض، بالتالي ما كان فيه الدخنة القوية، لكن بالتأكيد أي شوي داخلي هيطلع دخنة، شيء طبيعي. فلو حبيتوا تستخدموها داخليا هي أو غيرها، ممكن تحطوها جنب شباك، تفتحوا الشباك وتشووا بحيث إنه الدخنة تطلع للشباك. بتمنى إنه تكون هاي الحلقة عجبتكم. يا ريت تحطوا لي ملاحظاتكم أسفل الفيديو، وفي الآن فيديو بسيط بيوضح لكم كيف تعملوا كومنتس للناس اللي ما بتعرف تعمل كومنتس. وهل عجبتكم هاي الشواية؟ هل ممكن تشتروها أو ما ممكن تشتروها؟ يا ريت تخبروني، ويا ريت تعملوا لايك إذا عجبتكم الحلقة، وترسلوها لمعارفكم.